تكون وجدت كيما خويا راه يوجد الفيديو. حنا راه عندنا اشكال حنا في تريسينتي، ربط الابار بالكهرباء. درنا demande ودرنا و à chaque fois يقول لك بدل ال dossier تاعك جدد. حنا كيما انايا راه عندي من 2022، وهنا صاحبي ثاني هذا 2022، عندنا واحد حنايا من 2019 راه قدام شوية. ايا وكي ناخذوا المصالح الفلاحية، مدير المصالح الفلاحية قال لك يا ودي قضية تاع budget، كي يدخل budget نخدموكم. قال قضية تاع دراهم ما دخلوناش دراهم. حنا نطالبوا من الوالي، سيد الوالي يشوف فينا يعاوننا. لا كان المصالح الفلاحية فاتغ ما عندهاش القدرة باه تخلص ولا ما عندهاش دراهم، هو يدخل يدير لنا حل ونحن رانا نخدموا. قال لك الله يبارك. هذا هنايا خويا شرا خادم هنايا، راه داير زوج قطارات تاع فول وقطار تاع جلبان، داير القصبر، كلشي راه موفره. هذا كون يعطوه تريسينتي، هذا كاع المنطقة تاع سيدي عمر يوكلها مع سيدي بوكر يوكلها، يخدم. نعرفها هنا كي داير ونعرف يخدم. ها هو هنايا صورت شوف هي هذا حبوك بتيه تاع المازوت، هذيك البتيه تاع المازوت ياكلها في نهار ونص. هيا هو عنده 10 ايام تاع زقو، هيا بتيه على 10 ايام هاي 700 ولا 650، ها 7 ملايين هو بيصورها. انا رانا نخدمو صاي ما نجبر نحبسو، باي اكتيفونا يدخلونا تريسينتي ويجوا يحاسبونا على الخدمة، يدخلونا تريسينتي نحاسبوهم، نغسلوا لهم الشجرة، نديروا الزيتون. انا كيما راني انا غاسل 4 قطارات لوز و pistache، جبتها سنة على المصالح الفلاحية وجات القروده هنايا وخرجوا عندي dernièrement وراني مصدقها والله غير ب génératrice. عاد الايامات الاولى كنت نخدم فيها غير ب citerne، قدام نشري génératrice، génératrice تاع كاع تلقى منا 80 مليون. انا وكان مدخل لي تريسينتي 80 مليون، نروح نجيبها نقله، نروح نجي نغدا ال pépinière نشري زوج قطارات ولا 3 تاع بوعويده ولا تفاح، ولا نشري 4 قطارات تاع الزيتون ونغرسها، والعام الجاي ولا العام الاخر تولي تنتج، نتعب عليها عام ولا عامين تولي تنتج. حنا نطالبوا من الوالي يعاوننا. هادشي المصالح الفلاحية قالت لك ما عندناش دراهم، قضية تاع budget، ورانا نسبقوا في les anciens. قال لك راهم بزاف، قال لك راهم 170 واحد ولا مانيش عارف. هكا المدير تاع الفلاحة هذيك خطره رحنا عنده قالنا رانا نسبقوا في les anciens اللي ال dossier تاعهم قديم رانا نسبقوه فيه هو الاول. حنا نطالبوا من الوالي، حنا رانا هنايا رانا groupe، رانا 6 حسيان هنا في المنطقة تاع بوحمار، يدوروا لنا projet ويسهلونا وخلونا نتكلوا على الله نخدموا. حنا رانا خارجين الخدمة، انا بعت لوطويا قطعت رزقي، انا بحفرت حاسب وحفرناه قامنا الحاسب، قامنا عن 320 مليون. انا قام لي حاسب خويا ثاني 300 وشي، حسابك باللي خدامه وغير tubage تخلصها 100 مليون. ايوا حنا معليش حنا نتعبوا ونصرفوا، دخلونا غير تريسينتي، حنا ما خاصنا والو، خاصنا غير تريسينتي. انا ما نقول له دعمني، ما تعطيني حاجة ما والو، ما تعطوني لا دراهم لا والو، دخلونا تريسينتي وخلونا نخدموا على رواحنا. هذه هي، طالبوا من الوالي يجي عندنا يشوفنا باه نبكوا له، هو بونا، ما نبكوا حتى الواحد، عندنا غير الوالي نهضروا معاه وصاي يجي عندنا. طالب من الوالي يزيد يدير لنا زيارة هنايا يشوفنا ونبكوا له ونشكوا له وكمال على الله. تكونوا في الصورة، ولاية سعيدة كانت استفادت في أواخر سنة 2021 من عملية ربط 785 مستثمرة فلاحية على مستوى الولاية، والتي تم ربط إلى يومنا هذا 761 مستثمرة والباقي هو في طور الإنجاز. أما بخصوص الإخوة كل من السيد هدي العرج ولد الهواري والشيباني أحمد، ها هي القائمة التي تم بعثها من طرف القسم الفرعي، السيد هدي العرج والسيد شيباني أحمد، واللي هما من بين 85 طالب مقدم إلى غاية يومنا هذا من طرف القسم الفرعي للفلاحة لدائرة سيدي بوبكر. سيتم تسجيلهم في البرامج المستقبلية إن شاء الله، والذي سيتم التكفل بانشغالهم في المدى القريب إن شاء الله. نطمئن الإخوة الفلاحين، هذا البرنامج راه عنده حرص كبير من طرف السيد رئيس الجمهورية شخصيا اللي راه يحرص على هذا البرنامج. المهم حنا كإدارة رانا نقوموا بالواجب، حيث رانا نسجلوا كاع اللي خصها الكهرباء اللي محتاج لهذه المادة الحيوية باش يمارس النشاط الفلاحي تاعه. عندنا برنامج لازم يكمل باش نبداو في البرنامج الجديد ان شاء الله باذن الله. طلبوا من الفلاح اللي تقدم بالملف تاعه راه مسجل، اللي مازال ما وصلش الخبر ولا يتوجه للقسم الفرعي الفلاحي. للدائرة المعنية، سواء كان في عين حجر ولا سيدي بوبكر ولا الحساسنة، ولا يتقدم ملف طلب الاستفادة من برنامج كهرباء فلاحية، وسيتم تسجيله سنة 2025 في ال programme الجديد إن شاء الله.